باش نوجه لكم نداء باش نتوما تكونوا اقوياء نهار الانتخاب. لابد تشاركوا وتقولوا رجالكم، تنوضوهم الصباح على صباح ربي، قال ما كاش قهوة، روح تفوتي. واللي ما يفوتيش اعطيوه بالعصا، باش تكونوا كل واقفين ان شاء الله نهار الخميس. وبالك اللي ما تكركرش رجلها هانا ندخلوا فيها، ورانا ناكل مع بعضنا بعض حتى تدينا الموت، ولكن ما تديناش الموت قبل ما نبنيو دولة قوية ونساء فرحانين وولاد فرحانين وجزائر مزدهرة. ودوك نقول للسيدة سامية زيد لكم الموسيقى باش تشطحوا شوية. لا كان عندي الوقت نشطح، بصح لا غالب الوقت دامني. على خير. سلالها اخويا، ذا الهضرة الخطيرة راك تجيبها. وقيلا انت من دوك اللي يضربوا الكاشي الاكستوزي والصاروخ والعافيون. ما ظنيتكش في راسك كيفاش تقول لي ضربيه بالعصا؟ انا نضرب شوي بيني بالعصا. كشفتي كيفاش تقولي ما طيبيلوش القهوة؟ هذه هضره هذه. وقيلك باغيني نطلق ونتهجلوا وغنوا عليا هجاله بولادها والباسيج مانفو. هجاله بولادها والباسيج مانفو. بهدلتنا يجيب ما يبهدلك. هالعربية هالجزيرة النهار تيفي الناس قاعدة تهضر عليك، بهدلتنا قدام الجناس. الله يجيب ما يبهدلك. تو زريعك البسباس، روح لا تربحك وليدي. والله العظيم والله انت عايز مدوخ من هذا الانسان هذا. كبير خاطر اخويا راني لو كان نسمع كلمة هذه نرفع السلسلة.